بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. حميم. عين سين قاف. حميم والكتاب المبين. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وحفظا من كل شيطان مارد. وحفظناها من كل شيطان رجيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد ما في علم الله ودوام ملك الله. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وارزقني. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. حميم. عين سين قاف. حميم والكتاب المبين. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وحفظا من كل شيطان مارد. وحفظناها من كل شيطان رجيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد ما في علم الله ودوام ملك الله. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وارزقني. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. حميم. عين سين قاف. حميم والكتاب المبين. حميم
والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وحفظا من كل شيطان مارد وحفظناها من كل شيطان رجيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما في علم الله ودوام ملك الله اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وارزقني حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم حميم تنزيل من الرحمن الرحيم حميم عين سين قاف حميم والكتاب المبين حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وحفظا من كل شيطان مارد وحفظناها من كل شيطان رجيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما في علم الله ودوام ملك الله اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وارزقني حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم حميم تنزيل من الرحمن الرحيم حميم عين سين قاف حميم والكتاب المبين حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم
فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وحفظا من كل شيطان مارد وحفظناها من كل شيطان رجيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما في علم الله ودوام ملك الله اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وارزقني حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم حميم تنزيل من الرحمن الرحيم حميم عين سين قاف حميم والكتاب المبين حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وحفظا من كل شيطان مارد وحفظناها من كل شيطان رجيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما في علم الله ودوام ملك الله اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وارزقني حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم حميم تنزيل من الرحمن الرحيم حميم عين سين قاف حميم والكتاب المبين حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وحفظا من كل شيطان مارد وحفظناها من كل شيطان رجيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد ما في علم الله ودوام ملك الله. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وارزقني.